ماذا تعني كلمة ضيزة؟ في اللغة تعني ظالمة، جائرة، عوجاء، ناقصة، منافية للحق. وكانت العرب تقول: ضزته حقه وأضوزه وأضيزه إذا أنقصته من حقه. وقد وردت في القرآن الكريم في قوله عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم، تلك إذن قسمة ضيزى. وقد وردت في الشعر إذ أنشد الأخضر على لغة الهمزة فقال: فإن تنأ عنها تنتقصك وإن تغب، فسهمك مضؤوز وأنفك راغم.